السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. Alors ان شاء الله اليوم فيديو جديد على بطاقة المقاول الذاتي، المشكل ديال ال mot de passe، وكذلك غندير ندوزو واحد ال paiement ديال ال trimestre ندوزو en ligne باش تشوفوا تعرفوا كيفاش كدوز ال paiement ودوزوها غير راسكم. Alors نبداو الفيديو على بركة الله. انا دابا دخلت بغيت نديكلاري، ندير déclaration ديال 3 mois، طلبوا لي هاد les codes هادو، وملي درت الكود ديالي ما بغاش يدخل. Donc شنو درت؟ درت j'ai oublié une adresse email، حيتاش الايميل اللي كنت حاط ماشي هو اللي طالع ليا دابا، مبقيتش عاقل عليه. Donc درت انني نفاليدي بالنمره ديالي، donc numéro التليفون كيصيفطوا ليا واحد الكود كيوصلني في message عادي. غادي ندخل انا الكود، غادي ندير ليه copier من هنايا. صافي درتو عندي في الواتساب باش ندير ليه copier، حيت كاين شي رموز ما كاينش في ال clavier. صافي، وكندير 84 ناقص 4 تساوي 80، وهنا كيقولوا لي غادي دير كود متكون من 10 ديال الارقام. Alors بالنسبة لهذا الكود هذا تحاول دير فيه جوج حروف مثلا ولا ثلاثة كبار وحروف صغار، وعاد دير فيه شي رموز بحال arobase، بحال slash، وكدير فيه ارقام. المهم خصك تنوع فيه باش يلاه داك الكود يكون valide. الا كان valide راه كيكون بالخضر، الا كان validé كيكون بالخضر، كان ماشي validé راه كيطلعوه لك بالاحمر. Donc بزاف الناس كتوقع لهم هاد العملية دي وما كيعرفوش مناش. راه لا بغيتي دير ال mot de passe خاص ضروري كديرو متكون من 10 الارقام والفوق، ودوك الارقام يكونوا فيهم رموز، وكذلك يكونوا فيهم ارقام، وكذلك يكونوا حروف كبار وصغار باش يلاه يتقبل. انا هنا كنجرب، ها هو طلعوا لي validé بالخضر، وغادي نعاود نكونفيرمي هو نيت ما نغلطش فيه باش وندير enregistrer. Alors ملي كندير enregistrer صافي كيقول لي واش دير mise à jour لهاد الكود هذا هو اللي بقى، كندير OK. انا هنا غادي نعاود ندخل العادي، غادي ندرك عليكم هاد les informations personnelles، وكندير ديما كندير الكود وكندير هذاك الرقم اللي عاطيني 78 زائد 2 تساوي، وكندير تساوي تما صافي، وكندير mise à jour ال mot de passe باش يبقى enregistré عندي في ال PC. واخا عارفه نعاود ندخل ليه ما غاديش يعطيني، غادي نعاود ندير نفس العملية المرة الجاية. مثلا لا بغيت نعاود ندخل هاد ال mot de passe ما كيعطيونيش عاوتاني، كنضطر انني نعاود ندير نفس العملية. Voilà، هو دخل ليا دابا داك ال mot de passe الجديد اللي درت. هنايا عندي واحد trimestre déjà كنت ديكلاريتها ولكن ما خلصتش، يلاه تفكرتها غير اليوم قلت نخلص ونبارطاجي معكم هاد la vidéo هذا. كتشوفوا voilà les informations، نحاول نغطيهم. هنايا كلشي مديكلاري، عندي غير وحده اللي مديكلاريا ولكن ما دايزاش ليها ال paiement. غنحاولوا ندخلوا ليها باش نشوفوا اشنو كاين هنايا، شنو فيها. Donc انا مديكلاري هنايا ب 9000 درهم، ديكلاري 9000 درهم، عندي taux ديال الاقتطاعات 0.5%، وعندي 45 درهم هذيك principal اللي نخلص، 52 درهم ال montant اللي غادي نخلص تاهو، وعندي ال majoration 0 درهم، وال pénalité 4.5، و majoration ديال التأخير عندي 2.25، و300 درهم ديال CNSS. Voilà، كما كتشوفوا كيطلع على هذا الشكل هذا. انا déjà مديكلاري هنايا 9000 درهم، هذه ديال deuxième trimestre 2024. غنحاول ندير retour باش ندخل ندير payer، ندخل نخلص هاد la facture هادي. نحاولو ندخلو ليها باش تطلع لنا déclaration. نسيت كاع ملي كيدخلو هنايا. انا نحاول نقلب على هاد payer فين كاينه، حيت déjà مديكلاريها انايا، خاصني غير نخلص. واخا كديكلاري وكتبغي تخلص كيزيدو عليك شي دوريهمات قليله حيت لانك تاخرتي. كيف ما كتشوفوا هنايا، majoration، pénalité 4.5. المهم نحاول ندخل من هنايا باش نشوف. voilà، هي طلعت ليا، ها ال montant طلع ليا اللي غادي نخلص، total 363 درهم. غندير هنايا je lis et j'accepte، غنكروشي عليها بحال هكا وغندير payer، cliquer على payer. غادي يديوني direct les informations ديال la carte bancaire اللي خصني ندير. voilà، هنايا كنشد la carte guichet ديالي. voilà، كندخل carte guichet وكندير السميه، les informations كنعمرهم عاديين. هذيك ال carte guichet اللي عندك غتلقى في الوجه ديالها السميه، كديرها كيف ما هي، كتكتب majuscule. voilà، نحاول ندرج انا هاد المعلومات personnelles ديالي. اي غادي نجي للنمره اللي كاينه في la carte في الوجه، فيها 16 رقم، غادي نحطها حتى هي. تحاولوا ما تغلطوش الاخوان في هذه المعلومات. هنا كندير date d'expiration، la date ديال نهاية الصلاحية ديال la carte. وهنا كندير واحد الكود كيكون في الظهر ديال la carte guichet وكندير valider le paiement. صافي، une fois كنكليكي عليها واحد 30 secondes بحال هكاك، كيطلعوا لك واحد la page باش كيجيك واحد الكود في التليفون، message عادي، او يجي هاد الخانة بحال هكا، الصفحة بحال هكا. كهنايا كدير واحد الكود كيوصلك في message عادي باش تكون ديك ال transaction sécurisée، فيه 4 الارقام. voilà، غادي نحط الكود في ست الارقام عفوا، وكندير valider. صافي، غير كندير valider كيقولوا لي بلا راه كيوصلني واحد ال message كيقولك بلا transaction دازت صحيحه، وكتخلي عندك داك ال reçu باش خلصتي، au cas où كتجي شي حاجة ولا كتامبريمي وكتحطو مع الوريقات ديالك، au cas où وقع شي مشكل في ال site ولا هذا. voilà، على هذا الشكل هذا، votre paiement a été accepté. صافي، كتخلي عندك هاد ال reçu هذا، كتونجستريه ولا كتسكرينيه ولا كتامبريميه، au cas où كان شي مشكل كتجيستيفي به. يقدر يكون شي مشكل في ال site، يقدر شي حاجة بحال هكا، كتجيستيفي به باش انك تقدر ما يطلبوكش باش تعاود تخلص مرة اخرى. voilà الاخوان، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. ما تنساوش الا عجبكم الفيديو تخليونا واحد like واشتراك، واللي عنده شي تساؤل يخليه ليا، راه كنجاوب على كاع les commentaires ديال الناس. السلام عليكم.